ضع حبة قرنفل تحت اللسان في رمضان سيجعلك كالحصان بعد الإفطار حتى لو تجاوز عمرك 75 عاما. سوف تستعد شبابك، ولدينا بشرى سارة لك إذا كنت تعاني من التهاب وتضخم البروستاتا، أو تعاني من الضعف أو العقم، أو كنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري بنوعيه وأمراض القلب أو التهاب وتشمع الكبد، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على أفضل طريقة صحية لعلاج كل هذه الأمراض. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل في رمضان، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يمتلك القرنفل العديد من الفوائد العلاجية، فوضع حبة واحدة من القرنفل تحت اللسان في رمضان يساعد في حل مشاكل الهضم ويساعد الجسم على التخسيس، وكما أن القرنفل علاج فعال لحل مشكلة الضعف عند الرجال وحل مشكلة تساقط الشعر، بل والأهم من ذلك أنه يقي من السرطان، وخصوصا سرطان البروستاتا الذي أصبح اليوم من أخطر أمراض العصر بعد مرض السكري. ويساعد القرنفل في علاجه والوقاية منه. ومع كل هذه الفوائد، مع الأسف الشديد لا يعرف الكثيرين حجم هذه الفوائد وكيفية استخدامها بشكل صحيح، خصوصا استخدامه في شهر رمضان المبارك. واليوم من خلال متابعتك لهذا الفيديو عبر قناة الوصفات الزوجية سوف نجعلك تغير نظرتك عن نبتة القرنفل المعجزة التي لها قدرة هائلة على علاج العديد من الأمراض في شهر رمضان المبارك، حيث أنه يساعد الصائمين في حل معظم مشاكل الجسم. فالقرنفل يخفف من ألم البطن بعد الإفطار، ويعالج مشكلة الضغط المرتفع، ويساعد في تحسين مستوى السكري بعد قيامك بتناول الحلوى بعد الإفطار، مما يحميك من الإصابة بمرض السكري، ويعالج قرحة المعدة، ويزيد من الخصوبة عند الرجال والنساء. وعند شرب شاي القرنفل بعد وجبة الإفطار يعمل على علاج حصوات الكلى، وكما أن القرنفل يسكن ويزيل آلام المفاصل وآلام الأسنان والتهابات اللثة. إذن كيف يمكن أن نحصل على جميع هذه الفوائد؟ كل ما عليك هو وضع مسمار من القرنفل تحت اللسان بعد وجبة الإفطار بساعة، أو قبل وجبة السحور بنصف ساعة. ولكن لا يتوقف الأمر عند هذه الفوائد فقط، فمن هذه اللحظة سنبدأ بعرض جميع الجوانب الصحية المجهولة للقرنفل التي لم يخبرك بها أحد من قبل، والتي ستجعلك حريصا في المداومة على تناولك واستخدامك للقرنفل يوميا. فالقرنفل هذا النبات المعجزة الذي وهبه الله لنا لديه القدرة على علاج الكثير من الأمراض. والسؤال المهم الآن، ماذا سوف يحدث في جسمك عند وضع القرنفل تحت اللسان؟ سوف يساعد وضع القرنفل تحت اللسان على خفض الضغط المرتفع بسبب احتوائه على مضادات الأكسدة ومواد تزيد من توسيع الأوعية الدموية والشرايين، مما يساعد في انخفاض ضغط الدم المرتفع بشكل تدريجي حتى يصبح بصورة طبيعية. يقي القرنفل من الإصابة بأمراض السرطان المختلفة مثل سرطان الرئة وسرطان الجهاز الهضمي. يعالج القرنفل مشاكل الجهاز الهضمي مثل اضطرابات المعدة وعسر الهضم، كما أنه يعزز من عملية الهضم عن طريق تحفيز إفراز الإنزيمات الهاضمة. وضع القرنفل تحت اللسان يساعد في السيطرة على مستويات السكر في الدم، كما أنه ينقي الدم من البكتيريا والأجسام الغريبة. ويساعد القرنفل في تخفيف ألم البطن، وذلك لأنه يحتوي على خصائص مضادة للالتهابات تساعدك في تخفيف الآلام. وكما ينصح بامتصاص القرنفل تحت اللسان لأنه يقوي عضلة القلب، وذلك لاحتوائه على مضادات الأكسدة. ويساعد القرنفل في علاج قرحة المعدة، وذلك بسبب احتوائه على مجموعة من المركبات التي تساعد في علاج قرحة المعدة المؤلمة التي توجد في بطانة المعدة
أو ال12 أو المريء. يقي من الإصابة بانسداد الشرايين القلبية، وذلك لأنه يساعد على انخفاض مستوى الكوليسترول الضار. وامتصاص القرنفل تحت اللسان يساعد في تخسيس الوزن، وذلك لأنه يخلص الجسم من الدهون المتراكمة بسبب احتوائه على نسبة عالية من مضادات الأكسدة. يساعد امتصاص القرنفل تحت اللسان في إزالة السموم من الكبد، كما أنه يعالجها من التليف. وبفضل فوائد القرنفل لم تقتصر استخداماته بوضعه تحت اللسان فقط، ولكن هناك المئات والآلاف من الوصفات الصحية التي يستخدم فيها القرنفل كعنصر أساسي، والتي من أبرزها هي وصفة القرنفل مع الحليب. فكما ذكرنا سابقا فوائد القرنفل بمفرده، فإن استخدامه مع الحليب سيعزز من فوائده بشكل مذهل. فيستخدم مزيج القرنفل مع الحليب في العديد من الوصفات الصحية لعلاج الكثير من الأمراض كألم الأسنان واللثة والتهاب وتضخم البروستاتا والعقم والضعف عند الرجال وتحسين مستوى السكر في الدم والكثير من الأمراض الأخرى. ويمكن عمل مشروب القرنفل والحليب لعلاج الضعف وعلاج البروستاتا في المنزل. طريقة عمل مشروب القرنفل بالحليب: المكونات: ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون، ملعقتين من عسل النحل الطبيعي، كوب من الحليب. نقوم بتحضير إناء مناسب ونضع فيه مقدار كوب من الحليب السائل. نضع الإناء على نار هادئة ونتركها حتى يصل إلى مرحلة الغليان. نحضر كوب التقديم ونضع في الكوب ملعقة صغيرة من القرنفل، ونقوم بسكب الحليب المغلي فوق مسحوق القرنفل، ومن ثم نضيف ملعقتين من عسل النحل الطبيعي ونحرك المكونات سويا حتى تتجانس مع بعضها وتذوب تماما. يقدم مشروب القرنفل بالحليب ساخنا. يمكنك تناول هذا المزيج يوميا بدون أي ضرر، ويفضل شربه في رمضان قبل وجبة السحور بساعتين، وفي الأيام العادية قبل النوم ب60 دقيقة. ومن فوائد القرنفل مع الحليب: يعمل على تقوية العظام ويعزز من كثافتها ويقلل خطر الإصابة بهشاشة العظام، ويعالج العقم عند كلا الجنسين الرجل والأنثى، ويحسن من صحة وأداء القلب والكلى والكبد والطحال والمعدة، ويقوم بتخفيف آلام المفاصل، ويعمل على طرد البلغم، ويعالج التهاب الحلق واللوزتين، ويخفف من حدة نوبات الربو والسعال وانسداد الأنف والتهاب الشعب الهوائية، ويقوم بتنظيم عملية الهضم، ويعالج اضطرابات الجهاز الهضمي مثل الإمساك والنفخة والغازات لاحتوائه على نسبة عالية من الألياف الغذائية، ويعالج قرحة المعدة والتهاباتها، ويخفف من أعراض البواسير، يقوي الذاكرة، يحسن عملية الهضم، كما أنه يقوي عضلات المثانة، ويعالج سلس البول والتبول اللا إرادي. يقوم بتحسين صحة اللثة والأسنان، ويخفف ويسكن الآلام، وينشط الجسم، ويخلصه من الشعور بالضعف والخمول والقلق والتوتر والاكتئاب. يعمل على تحسين حاسة البصر. يقوم بتعزيز أداء الجهاز المناعي، ويمنع نمو وانتشار الجذور الحرة في الجسم. يعالج اضطرابات النوم، ويحسن الحالة النفسية، ويعزز عملية بناء وتكوين العضلات، ويخفف الوزن، ويعزز عملية حرق الدهون الزائدة. وإذا كان الحليب خالي من الدسم، كما أنه يقوم بتقوية بصيلات الشعر ويقيه من التقصفات والتكسر، ويزيد من كثافته ولمعانه. أخبرنا الآن، هل ستبدأ باستخدام القرنفل وضمه إلى نظامك الغذائي أم لا؟ وشاركنا بإجابتك في التعليقات. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.